فيروس الانتباه. شافيرا. اوبا. عملكم جولة بأنطاليا، شو فيكم تعملوا يعني بقلب الشوارع القديمة بال old city. Shopping بس؟ لا، بال old city هون المطاعم وهيك. وتعوا معنا يعني شوفوا نحن شو حنعمل، وتعملوا مثلنا لما تجوا لهون. قلن يلا ناموا عنا. يلا يلا تفضل. هيدا الاوتيل اللي نحن قاعدين فيه اسمه ارغوس. هذا كريم. عن جد هذا كريم؟ بس ما بيعرفوا. So هيدا الاوتيل الحلو فيه انه هو بقلب ال old city. في كثير اوتيلات هون بهاي المنطقة، الاشخاص اللي انه جايين لهون. هي احلى منطقة 100%، يعني هي كل شيء قريب. احلى منطقة. 6 7 minutes maximum. يعني اذا عبالكم تروحوا على البحر it's 7 minutes away، عبالكم تنزلوا تتمشوا 5 minutes away. وحواليكم كله مطاعم ومحلات اكل و يعني it's the best area to be in. هذا المطعم هون نحن تغدينا فيه امبارحة، صراحة لازم تجربوه. هلا حصور لكم اياه، حصور لكم المنيو تبعيته. هيدا. Dedik böyle bir durum var dedik yani. Şimdi I'm telling my followers to come because yesterday I was here and it was amazing. Welcome. Yeah. Yesterday you was here, right? Yeah, yes. Yeah. I remember, yeah. Yes, it is the best restaurant in Antalya, to be honest. You're welcome. Take care of yourself. Thank you. Thank you. طلعوا ما أحلى. Eğer istersen beraber de yaparlar. Sorun değil ya. Doğru. هلا هلا هيك. بس لا حلوين هالشوارع. حلو هيك بيب، ما بنشوف نحن هيك. بدك تايب؟ اصحابي كده account اصلا. كده account. طيبة. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Écoute, je propose, j'ai une proposition. On fait d'abord une tour. شو كيف ما نروح straight؟ هيدا اسمه ال old harbor. هلا برجع بدنا ناكل بيتزا. لا ما عنا خلاف، اكيد بلا magic show، بس ما عندي خلاف. ما بعز بالمي حبيبي. رايحين city tour بأنطاليا. قديش صرنا ناطرين الباص؟ ساعة. صرنا ساعة ناطرين الباص. لأنه عربي. لأنه عربي للأسف. ما تحكي هيك، فكرونا انه بس هو نحن عرب، نحن متأخر، so هذا الشيء طبيعي. مانك مبينة عربية. ما هيك قصدي، انه نحن عرب ما لازم نحكي عن العرب، يعني ما لازم نحكي عن اللي مثلنا، بس انه نحن عرب ونحن متأخر، يعني نقول 5 دقائق، قلنا قبل بشوي قلنا 3 دقائق صار له ساعة. اخواتي معنا. هيدي يعني. أعلى شلال، يعني the highest waterfall بكل أوروبا. والله ما أحلى، عن جد كتير حلو. Свою жизнь и тебя превратишь в это. Из окна, из окна, из окна видишь ты меня. Свою жизнь и тебя превратишь в это. The highest waterfalls بكل Europe. هيدي ال waterfalls. Hey, sorry, the singer. شكله ظريف وجنبه لطيف وعقله طريف ومنه سخيف، ولا ما يبدو ولا ما يبدو دمه خفيف، ولا ما يبدو شكله ظريف وجنبه لطيف وعقله طريف ومنه سخيف، ولا ما يبدو ولا ما يبدو. هلا لوين رايحين؟ الباص. على الباص رايحين، مشوار رايحين رايحين. بعد ما قلنا ما بده يقلنا، بعتقد ما عم بيقلنا مشان ما نخاف، كرمال ما ارجع على البيت، مشان ما نرجع على الاوتيل. ما عم بيقلنا، عم بخليكم secret مشان ما نعرف لوين بده ياخذنا. قليلة. شو في عندك flavors؟ حليب، شوكولاتة، مشكل، ليمون، bubble gum. شو بدك؟ bubble gum و حليب. حليب بس؟ ايه بس حليب. تفضل عمو. بس without show ها. والله هذا كاميرا هون. مشان كاميرا شو مبلا مشان انترنت. خرب ال show. بعد عم تخرب لي ال show، عد لي ال show خربه. ما شاء الله. نايس. شكرا. دقيقة شاكيرا. اوبا. Taste brother. Nice nice سلام. حبيبي تعال شوي. لا خلص بدنا والله. الله. سلام سلام. Nice nice سلام. على مين شاكيرا؟ قديش بدك؟ لا لا ما بدي ما بدي انا، هي بس والله. والله هاي. Nice nice. ما فينا نقطع. هذا عم يصورها على فكرة غيرها. الله. Nice nice. انت وين؟ فلسطين؟ الله nice nice. لبنان كويس. الله nice nice. فلسطين. Welcome to Portugal. بس نحن قصار يارا، ما ضروري نصب. عادي فيكي توقفي، ليكي انا واقفة من طولي لانه يعني مترين، لانه ليكي ستيفاني وين راسها؟ ليكي بس هيك. بتعرفي هم اصحت انا. هيك بس وين؟ خليهم ينزلوا. That's it. After this. It's fine، ما تطلعي. قد ايه عملك يا هاجر؟ عندي كم سنة؟ 6. 6 سنين. إيه كمان شهرين هي بالضبط هيكون 7. هي 5:30. حلو الموضوع انه الارسال مرة. هلا الارسال فوق هسه احسن. ليكي ليكي ما احلى هيدي الصخرة. I think وين حنروح بال boat it's the same, it's gonna be an island.